السلام عليكم، رانا ولينا خوتي. غادي نحكو على comment nettoyer le régulateur de pression وحدك. الحاجة الاولى اللي تسحقها واللي عليها شي كهرباء متقطع، كهرباء متقطع. غادي نفهمها لك من التالية، ربي يسهل عليك. خدم تاع clignotants تاع الاخر، l'essentiel يمد لنا كهرباء متقطع تك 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 هكا كي ال clignotant، clignotant يضرب ثقيل تك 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 تك. حنا خاصنا شوية rapide تك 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 تك. دوك من بعد تسمعوا le son باش نيطوايو et en même temps c'est un entretien pour le régulateur. غادي غير نفهمكم حاجة، صاي قلعنا les joints، قلعنا هذا. انا الكهرباء اللي نخدم به نخدم كتر خير اسماعيل، كتر خير اسماعيل عطاني هذه l'astuce وانا عطيتها لكم، هو عطاها لي علمي وانا غادي نديرها لكم تطبيقي. قال لي tu peux essayer avec testeur injecteur، injecteur testeur. انا تيستي parce que هذا اللي نخدم به les injecteurs. Mais البارح مي صرا لي مشكل هذاك تاع مين كسيري لي تنغم تعاود تنطلق، درت هذه l'astuce ونجحت والحمد لله يا ربي، injection défaillante راحت. L'essentiel هذا يمد كهرباء متقطع، هذا يمد كهرباء متقطع. نتوما دبروا كاش appareil ولا يمد لكم appareil متقطع كيما ال clignotant تك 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 شولا، لازم يكون plus rapide تك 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 تك. هذه الاولى، هاولا الكهرباء تاعنا انا بروحي راني موجده. حاجة زوجه، روحوا عند اللي يبيع les pièces détachées، دبروا une fiche كيما هذه دير 35000 ولا 40000 اللي تجي هنا. هاي صاي خوتي. الحاجة الثالثة des gripons، انا ما غاديش نقول لكم باي ولا هذا السيس ولا الله يسهل، المهم c'est un dégrippant. الناس كاين الناس اللي راهي تخدم بال، كاين الناس راهي تخدم ب l'essence. انا ما خدمتش ب l'essence، انا ما خدمتش ب l'essence، انا خدمت toujours ب dégrippant parce que فيه كي الزيت، وهذاك الزيت يساعد pour صاي خوتي. Normalement راكم فاهميني غاية الغاية. حاجة زوجه، انا هذا ال liquide عمرته هنا قد اللي يتعمر، قد اللي يتعمر. دقيقة خوتي. قد اللي يتعمر، انا خويته كاع هنا. من خويته هنا في هذا ال bassin عمرته في هذا ال bouchon. هاول باش ما نديروش dégâts، غير باش ما نديروش dégâts matériel، نوسخو الدار عشتي تاني حالنا الدار وراك فاهم. تعرفوا تاع كارانتيكا، هذا هو تاع الكارانتيكا. صاي خوتي، هذا عمرناه بال liquide بالباي، باغي دروك نديرو له un entretien. Ça y est خلاص. بالنسبة اللي عندهم testeur injecteur، هاي باش نعطيكم معلومة، لو كان يديره في ال 30 غادي يعطيه le maximum، لو كان يولي يهود، لو كان يولي يهود تك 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 تك. غادي نعطيكم معلومة برك، غادي نبلاصو هنا. هذا واحد، هذا زوج، سمعوا سمعوا مليح، غنديرها لكم في الزين. هنا حبس، غادي نبيسو، ها غادي نقصو، غادي نبدلو، ما نديروش بوش اسيدي، غادي نديرو كاتربيلر. ها راكم تشوفوا كل ما نزيدو راكم تشوفوا صح. C'est quoi la méthode؟ La méthode غادي نديروه صاي شتو هنا، هذا غادي باش نوفروه وباش نعطيكم juste la méthode. غادي نغمسو هذا في ال liquide. هايلا كما راكم تشوفوا، ونطلقوا ال courant المتقطع ونزيدوه. استغلوها ونخلوه. انا نخدم ماشي بال quatre اللي يعطيني courant شباب. هذا عطاني courant faible، دار عطاني courant faible، دانزو تاني courant faible، عطاني courant faible، عطاني courant faible، هذا ثاني عطاني courant faible. صافي دير نخدمو بالكاتربيلر وصاي، ولا الدانزو، الدانزو ثاني عطاني courant faible، عطاني courant faible. راني حوس على حاجة courant faible. Courant faible. هذا راه خدام. صاي شفتو كيفاش راه يخدم. نزيدوه هنا، راك تنيطوايي فيه au même temps راك دير له un entretien. انا غير باش نوريكم كيفاش راه يخدم. نخلوه الداخل ونعطوه شي وقت. هنا راك دير له un nettoyage en même temps c'est un entretien pour le régulateur de pression. هو راه يخدم et en même temps انا راني نقي في الشبكه. نزيدوه. راه يخدم ما شاء الله. صاي ما نكثروش عليه خوتي، صاي ما نكثروش عليه. هنا كملنا معاه. لو كان تشوفوا خوتي غاية الغاية غادي تلقوا باللي راه كاين شوية وسخ. مانيش عارف est-ce que غادي تبان لكم ولا لا. راني باغي نسيي نوضحها لكم غاية. راه كاين شوية وسخ. هذا تنيطوايا غاية الغاية، هذا تنيطوايا غاية الغاية. نعاودو غير باش نعطيكم المعلومة خوتي، toujours ال joint الكبير هو اللي تبلاصيه. صاي ولا ال joint الكبير. من بعد بلاصي الشبكة تاعك عودها كاع لتحت، ومن بعد بلاصي le joint الصغير. من بعد شدير رشه شوية تاع papier ولا un peu de papier، باش ما يدخلش كاع هايلا. هذا c'est un entretien pour un régulateur de pression. الناس اللي راهي عندها l'auto تنغم ولا، هذا فيديو voilà راه واجد يبلعه غاية الغاية، ينقيه en même temps c'est un entretien c'est un nettoyage. وزعما انا البارح جربتها 100% صادقة، 100% صادقة، الحمد لله يا ربي. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. دعمونا اخوتي، وان شاء الله كاش حاجة ولا عفسه ولا astuce رانا نوري لكم. السلام عليكم ورحمة الله.